99.99% من صناع المحتوى في المغرب ما كيخدموش بهذا ال automation اللي غنشارك معكم في هذا الفيديو، الشيء اللي كيخليهم كل نهار كيضيعوا des leads غير هكاك، بحال كاينين des leads محطوطين فوق الطابله وكيمشيو ويخليوهم. صراحة هذا ال automation ما كنتش باغي ندير عليه فيديو حيت اصلا كاين وسط ManyChat واجد، غتجي غير غتسكريبتي انت les messages، go live، غادي يخدم لك. ولكن المشكل شنو هو؟ هو انني فاش درت واحد البحث لقيت ان ما حرفيا بحال ما عارفينوش الناس، وراه كاين قدامهم والناس ما عارفينوش. و vraiment غادي يعاون اي صانع محتوى انه يسكويزي اكثر يعني ال attention ديالو، فما غيبقاش يدير غير محتوى صافي، راه كيدير محتوى وما عنده حتى système في ال back end والقضية ماشي بحال هكا. لا، كيخص ضروري تحاول ما امكن تسكويزي ال attention ديالك. فهاد ال automation هذا شنو هو l'avantage ديالو؟ كاين في ال trigger، وغنحاول شوية نحيد المصطلحات techniques باش يحاول يفهمني اي صانع محتوى. بخلاصه اي واحد دار لك follow في انستغرام ديالك حاليا مع هذا ال automation هذا بامكانك تصيفط له message، يعني مع غيدير لك follow غتقدر تصيفط له message. غتقول لي انا هاد الحاجة فاش غتفيدني كصانع محتوى؟ علاش اي واحد دار لي follow غنصيفط له message؟ اول حاجة غادي تخلق مع هذاك ال follower واحد ال bridge émotionnel، يعني باش اي واحد يدير لك follow وتصيفط له message هذه، surtout ان ال message كيتعطل تقريبا 5 10 دقائق على حسب يعني هذا ال time ديال اللي déjà درتي ليه. ولكن فاش انك كتصيفط له message، هذاك ال follower شنو كيسحب؟ كيسحب انك انت manuel صيفط ليه ال message. و surtout ان هذاك ال follower مادام فالواك انت راه انت كتبان ليه شي واحد اللي كبير ومعروف ومشهور الى اخره، وجيتي انت صيفط ليه message، فهذه واحد الحاجة émotionnelle كتاثر بالمقارنة مع بزاف ديال الناس حنا كنديروا لهم follow وكنساو كاع واش درنا لهم follow، غير حيتاش ما داروش معنا واحد، ما خلقوش معنا واحد ال bridge émotionnel اننا باش نبقاو نتفكروهم. ال benefit الثاني واللي وسطو جوج ديال ال benefits، هذا ال benefit الثاني هو ان وهذا vraiment ما كيستوعبوش صناع المحتوى، ولا الاغلبية ما كيستوعبوش من صناع المحتوى، هو ان غير باش follower يجي عندك ال DM، حنا باقي ما شراش، حنا باقي ما كنقولوش انه شرا، حنا ما كنهضروش على هذه المساله، غير باش ان واحد ال follower يجي عندك les messages، هذه راه worth it، worth it بالنسبة لك. علاش؟ عندها جوج ديال ال benefits. ال benefit الاول اللي هو اي واحد دخل عندك ال DM كتقدر تعاود تريتارجيتيه بال ads، وهذه واحد الحاجة اللي vraiment avantage اللي كبير، يعني وال retargeting راه هو اللي كيبيع، هذه نقدروا نشرحوها ب les détails فيديو اخر. الحاجة الثانية وهذه اللي لاحظتها بزاف بزاف في ال DMs ديال صناع المحتوى اللي déjà حنا خدامين معاهم، donc شنو كيوقع؟ وهذه دي vraiment بغيت تركز معايا حيت هذه يعني ملاحظة ديال ال terrain، خلي من داكشي اللي كيسمعوا في ميريكان، لا دير هادي دير هذيك، اللي هو اي واحد دخل عندك ال DM غير كدير شي promotion او لا شي discount، اول ناس كيجيو كيصيفطوا des messages باش يستافدوا من هذاك ال promotion، من هذاك ال discount، هما هذوك الناس اللي déjà داخلين عندك ال DM. علاش؟ من بعد فاش درت واحد الملاحظة هنا وهنا في ال DM ديال هذا وفي ال DM ديال هذا، شنو اكتشفت؟ اكتشفت ان الناس دابا فاش كيشوفوا كنت انت كصانع محتوى داير شي promotion ولا داير شي discount، كاين واحد ال catégorie ديال الناس واخا هي كتبغي تصيفط لك message، شنو كتقول؟ كتقول وهذا جاوه بزاف ديال les messages، واخا انا نصيفط له message راه ما غيشوفش ال message ديالي وانا غنبقى في ال request هذه الى اخره. اما فاش كتكون déjà انت فتحتي الباب مع داك ال follower ديالك انه دخل عندك لل DM وما بقاتش بينك وبينه هذيك ال request، شنو كيقول؟ كيقول هذا الا صيفط له راه غيشوف ال message ديالي، والا انا كنت غير فولويتو صيفط ليه message، حيت كما قلت لك ال follower ديالك كيسحب بانك انت داك ال message صيفطه ليه manuel. فشنو كيقول؟ كيقول الا صيفط ليه message باش انني نستافد من هذا ال discount ديالو ولا هذا ال promotion ديالو راه غيجاوبني. فكتكون يعني بحال كتحل الباب لواحد les leads اللي كنتي غتضيعهم بطريقة غير مباشره. وهذه المسالة راه لاحظتها مع يعني في مختلف les domaines. مازال كانت شي حاجة يعني شفتها في واحد ال domaine ولا في واحد مع صانع محتوى واحد غنقول لك لا راه كدار غير مرة واحده، mais vraiment شفتها شحال ديال المرات. والناس الوالا وغادي تلاحظوها الا جربتوها، الناس الوالا اللي كيستافدوا من اي discount ولا اي promotion كديروها في stories هما هذوك الناس اللي déjà يعني ما بينكمش وبينهم ال request، ما غيصيفطوش message وغيبقاو في ال request الى اخره. فندوزو كيفاش غتسيطابيو هذا ال automation. هذا ال automation حاولت الاول يكون la partie غير ديال الشرح، حيت اصلا هذا ال automation ما غتسيطابيوش. هذا ال automation déjà غتلقاوه واجد في ManyChat. بحال غتلقاوه واجد في ManyChat، غتدخلوا هنا ال settings. الاغلبية كاين اللي كتبان ليه في home page، ولكن كلشي لاحظ كتبان ليه في ال settings. donc غتجيو هنا ال settings، غتكليكيو على انستغرام، من بعد غتلقاو هنا say hi to new follower. الا كان عندكم compte ديال ManyChat جديد غتلقاو هنا new، الا كان عندكم compte ديال ManyChat قديم غتلقاو هنا create، ولكن في جميع الحالات كليكيو عليها. اهم حاجة قبل ما تسيطابيو هذا ال automation، واحد الغلط déjà طحنا فيه من قبل و surtout شفتو مع بزاف ديال صناع المحتوى، هو كيكون عندهم ال linking ديال la page مخربق، la page ديال انستغرام ما عارفينهاش كاع مع la page ديال فيسبوك، شمن page بعدا فيسبوك ملينكيه، كي تكون عندهم القضية مرونة. donc قبل كصانع محتوى ما تسيطابي هذا ال automation هذا وتفيكسي هذه الامور هذه، حاول ما امكن انك تقاد هذا ال linking هذا ديال les pages. حيت علاش؟ راه غتقدر تسيطابي هذا ال automation ماشي مشكل، غير واحد الكود في التليفون غتخدم عادي كذا وغيبان لك ال automation actif، ولكن. ال automation ما غيصيفط حتى لشي follower، ما غيصيفط حتى شي واحد، وتبقى تقول فين كاين المشكل. المشكل كاين في ال linking ديال la page ديالك. فاش كنقول la page كنقصد la page ديال انستغرام، خصها تكون ملينكيه مع la page ديال فيسبوك، ملينكين في نفس ال business suite، داكشي مضبوط، ال linking كلشي يكون مضبوط باش انك تقدر تخدم لك هذا ال automation ويعني ويقدر يخدم لك عادي. السلبية الثانية صراحة اللي كاينه في هذا ال automation ده من خلال فاش جربناه، صراحة ما كيتصيفطش لكاع ال followers. انا اللي فهمت ولحد الساعة هو ان ManyChat دايرين لحد الساعة بيتا، يعني beta phase، باقي كيتيستيو في هاد الميزة هذه اللي زادوها. donc تقريبا حنا فاش تيستيناها كيلعب في ديك ال average ديال بين 85%، 78%، بحال هكاك، يعني 85%، 78% ديال الناس اللي كيفالويونا وكيصيفط لهم ال message. ولكن راه نسكويزيو 78% ولا ما نسكويزيو والو، فهمتي؟ يعني غير نجيبو عندنا 78% ولا كاع ما نجيبو عندنا حتى شي حاجه. فإلا قدرنا حنا نسكويزيو غير 20% من ال followers اللي كيجيونا راه مزيان، surtout الناس اللي يعني صناع المحتوى راه كيشوفوا كل نهار كيزادوا لهم followers، كل نهار كيزادوا لهم followers، donc هذوك ال followers ما يضيعوش غير هكاك. هذا ما كان شرح قصير دغيا دغيا vite fait، وان شاء الله غيجيو فيديوهات اخرين اللي طوال، اللي مديطايين وفيهم stratégies اللي غيكونوا vraiment ب les détails. هذا ما كان، والله المعين.